السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا نشارك معكم الطبيله هذه يعني وجبه ديال الغداء اللي كتجي صراحه زوينه بزاف. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، ولكن بالحق انا هنايا راه غادي نخدم معكم غير الحوت فقط لا غير. كنتمنى لكم فرجه ممتعه، ودابا ان شاء الله ندوزو مع الطريقه. هنا في واحد الاناء عندي نص معلقه ديال الخرقوم اولا الكركم، عندي معلقه صغيره عامره ديال البابريكا اولا التحميره، عندي هنايا نص معلقه ديال السكنجبير اولا الزنجبيل، عندي معلقه عامره ديال الكمون طبيعه الحال معلقه صغيره، عندي معلقه صغيره عامره ديال القزبور اولا الكزبره، شويه ديال الابزار، عندي فلفله حلوه يعني مقطعاها طريفات صغيورين. انا غادي نزيد 2 معالق ديال القزبر المعدنوس، يعني 2 معالق متوسطين. انا هنا القزبر المعدنوس راني ما كثرتوش، دير غير واحد القياس قليل، 2 معالق يعني متوسطين. عندي معلقه كبيره ديال لاصوص الصوجا، عندي هنا شويه ديال الزعتر غادي نحكو هكا بكف اليد، يعني راه سخنته من قبل. من بعد غنزيد الثومه، هنا كتبقى الثومه على حسب الكميه ديال السمك اللي كاين. انا بالنسبه لي هنا راه دايره كيلونص. انا غادي نعصر واحد الحامضه غنضيف عليها، يعني عصير ديال الحامضه كامله. انا غادي نزيد هنا شويه ديال الملحه، غادي نخلط هاد العناصر هذه، غادي نخلطها من بعد غادي نبدا نطحن فيها. ومن بعد ما الطحين غنبدا نزيد الزيت شويه بشويه، المهم القياس ديال الزيت اللي غيكفيني. هنايا شنو غندير؟ هاد التخليطه غادي نحيي قبل ما ندير هاد الحوت، غادي ننقص منها واحد المعلقه كبيره، نحيدها ونحطها على جنب نحتفظ بها. هنا من بعد غادي نشد كما كتشوفوا، غادي نخليه غير هكذا، يعني ما غادي نطويه ما والو، وما غنديرش وحده على وحده. من بعد انا غادي نخليه هنايا يترقد واحد 3 ولا 4 ديال السوايع. في هذه الاثناء غادي ندير واحد 3 ديال 4 ديال المعالق ديال الدقيق هذا الناعم اولا دقيق الفورص. غنزيد عليه واحد شويه ديال الخميره، من بعد غنضيف ليه معلقه ديال ديك اللقامه اللي خليت ديال الحوت كما كتشوفوا لي، هي هذه اللي كنت نقصت. انا غادي نزيد واحد شويه ديال الملحه، غادي نخلط بشويه ديال الماء، نبقى نضيف الماء ونخلط غير شويه بشويه، يعني العجينه ما تكونش سائله بزاف وما تكونش عاقده بزاف، يعني غتكون تقريبا متوسطه يعني في الوسط. هنايا غادي ناخذ دقيق ديال القمح الكامل، وغنزيد له شويه ديال البابريكا اولا التحميره، ونزيد له شويه ديال الزيت النباتيه، وغنزيد له شويه ديال المنسمات اللي هي عباره عن هذا الزعتر وورق اكليل الجبل وورق الرند اولا ورق الغار. هنا غادي ناخذ هذاك الحوت، غادي نغطسو في هذيك اللقامه ديال ديك اللقامه اللي درت ديال الطحين، ومن بعد غادي نفندو في الدقيق، وغادي نحطو في طاوه طبيعه الحال ندخلو الفران يطيب. من بعد ما طاب راه هو هذا كما كتشوفوا. انا من بعد انا رافقته بشويه ديال الخوص، درت الشلاضه اللي كنت قدمت معكم ديال الخيار ديال عفوا ديال البربه وخيزو، وشويه ديال ديك التكتوكه اولا شرموله ديال المطيشه. من بعد درت واحد شويه البطاطا مسلوقه، والعصير تا هو اللي شاركت معكم ديال الزنجبيل والحامض والتفاح والخيار. المهم كانت الطبله ديالنا هي هذه، والوجبه ديال الغدا كانت هي هذه على هذا الشكل هذا. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وتنقول لكم السلام عليكم.